السلام عليكم بنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم وصفه ديال البلا ديال الحوت، وهذا البلا ما غاديش يكون باليدين ديالي، غادي يكون باليدين ديال اختي اللي راها معايا هنايا. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناه ديالنا. كما تعرفتوا عليها بمجرد سمعتوا الصوت ديالها، غادي نقول لكم باللي بالنسبه للحوت تقدروا تستعملوا اي نوع ديال الحوت. وباش ما نطولش عليكم غادي ندوزوا المكونات اللي غادي يكونوا فيها. الملحه حسب الرغبه. بالنسبه حنايا استعملنا معلقه كبيره ديال الفلفله حمراء، معلقه صغيره ديال القلياطه، فلفله كحله راس ديال المعلقه صغير، ومعلقه كبيره ديال الكمون وزعفران. بالنسبه لهنايا استعملنا الليم ومطيشه مركزه والماء والخل، واستعملنا كذلك البطاطا اللي درناها على شكل مسطح، تقدروا ديروها على اي شكل بغيتو، والمطيشه والفلفل. وهنايا البنات استعملنا قزبر ومعدنوس والثومه والليم مصير والطرشي. نتوما كتقولوا له المزيودات. بالنسبه للبنات غادي نقول لكم واحد الحاجه، من بعد غادي نشارك معكم الطريقه اللي كنرقدوا بها او كتصيروا بها الليم. بالنسبه لهذا الليم راه عنده شي عام وشي حاجه، تقريبا قريب عامين، وما كتحتاجوش انكم ديروه في الثلاجه. وكذلك غادي نشارك معكم الطرشي اللي كتقولوا له نتوما المزيودات. بالنسبه لهذا الطرشي حتى هو يلا حنا رقدناه، ولكن ديجا مضاري كنرقدوه، وغادي نعاود معكم الطريقه يعني نعرفكم بها الا الناس اللي ما يعرفوهاش. وبالنسبه للثومه هنايا ملي كتكون الثومه غاليه ولا الليم غالي، من الاحسن انه بنادم كيشري في الوقيته من كيكون رخيص وكيرقد. بالنسبه لهاد الثوم حنايا كنديروه في الكونجيلاتور، وكتجبدي البواطه اللي بغيتيها وديريها في الثلاجه وكتبقاي تستعمليها. بالنسبه لهاد الثومه حتى هو راه عنده عام وشي حاجه. ومهم ما نطولش عليكم البنات وخليكم مع الطريقه اللي غادي ديرها معكم اختي. دابا البنات غادي ندوزو للشرموله ديال الحوت. غادي نوضعوا كاع العطريه اللي حطيناها هنايا هكا. غنزيد شويه زعفران، لبست ليغويات غير باش ما نقص راسي بزعفران. غادي ندير شويه ديال الخل، الحامض، شويه ديال الزيت حتى هي، غادي نحركهم شويه باش نضيف لهم شويه الماء. غادي نضيف شويه ديال الماء، المعدنوس والثومه تما نضيفهم. غادي نخلطو كلشي. وغادي ندوزو نشرملو الحوته ديالنا. بالنسبه للحوته ها هي غادي نشرملوها بهاد العطريه. كلشي كيطلع غير على الشرموله ديال الحوته وديال الخضر. بالنسبه للحوته ديالنا غادي نجرحوها هنايا واحد جوج جرحات هكا باش تدخل لها العطريه لداخل. حنا نسيناها. ثلاثه خاصنا
نجرحوها من قبل بصح معليش. بالنسبه للحوته هي تشرملت، دخلنا لها شويه العطريه هنا. دابا غادي نخليوها ترتاح وغادي نزيدو نصايبو في هاد الشرموله ديالنا. بالنسبه للبنات لهاد الشرموله اللي راها عندنا ما غاديش نديروها غير هكا بوحدها، غادي نزيدو هذه الطماطم المركزه كامله، غادي نخلطوها وغادي نزيد لها الحامض ونزيد لها شويه الزيت وشويه الماء باش ندير بحال اون صوص. نزيد لها الماء، نزيد شويه الزيت، شويه الخل، كاع المكونات نزيدوهم باش نحصلوا على داك الخليط وحتى البلا ديالنا ما يجيش ناشف. وانا بعدا ما حنا مادام كنبغيوش البلا يجي ناشف وما يجيش فيه البويون بزاف، ولكن كيجي هو هذاك هذا الحامض. كامل هاد المكونات غادي نخلطوهم، يا حتى اللي بغى يزيد العطريه يزيد. غادي واحد شويه وغادي ندوزو معكم على حسب الخضر باش حتى هي نعطروها. المهم البنات كيما كتشوفوا راه طابت لنا البطاطا ديالنا تسلقت. دابا غادي ندوزو الطريقه باش نوضعوا كلشي في البلا ديالنا باش ندفعوه للفران. اول حاجه غادي نصدفوا البطاطا في البلا، غنصدفوها بحال هكا. نحاولوا ما نخليوش الفراغات. هكا دابا غادي نوضعوا الصلصه ديالنا فوق هاد البطاطا، نوضعوا غير شويه اصلا هي غادي تهود لتحت. من غادي نصدفوا كاع المكونات غادي ترصى ديك الشرموله لداخل لتحت. ما نعاودش ليكم على هاد الصلصه والله الا جات زينه بزاف. دابا غادي ندوزو الحوت السمكه ديالنا. هاد جوج بطاطات بعدا كانوا هنا كاع كي داروا باش ولاو هنا. هكا دابا غادي ندوزو للسمكه ديالنا، هي بعدا ارتاحت في الشرموله. غنوضعوها هكا هنا في الوسط هكا. غنزيد عليها هاد الشرموله، ما غاديش نزيدها هنا، نزيدها هنا حاجه اللي شاط ما نضيعوهاش هكا. غادي نوضعو الطماطم المطيشه ديالنا. شوفوا البنات غادي باش تجي حتى هي من السما غنبقى نحطها في الاخر في الصلصه ديالنا ونهزها نصدفهم هنا هكا. شحال ما كانت الخضره
يعني منكهه، يعني حتى هي تكون دخلت في الشرموله ديالنا كتجي يجي الطبق يجي زوين. وبالنسبه للبنات هادشي كلشي غادي نديروه بالنسبه حتى للفلفل. خليكم معنا. كان هذا البنات هو البلا ديالنا اليوم. بعد ما زينته وكملت، دابا غادي ندوزو نحطوه في الفران ونتلاقاو في النتيجه في التالي. المهم البنات، كانت هذه هي الوجبه ديالنا اليوم. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تجربوها وتردوا ليا في لي كومونتير. الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه.